Sana photo chicken. Kapal itu ada cas kiri. أنا ياكي ما يجنون كيا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يا الله يتوجه آمين اللهم صل على سيدنا محمد وبارك
थोड़े घट कर गिनो घट कर गिनो और कोई माँ कोई कपड़ा क्या नहीं चाहते